اعطني إعلاما كاذبا أعطيك شعبا بلا وعي، من أشهر العبارات التي قالها وزير إعلام النازية جوزيف غوبلز، موضحا فيها طريقته في غسل الأدمغة والسيطرة على العقول. في فيلمنا الوثائقي هذا سنعيش معكم المعرفة لدقائق عن أخطر العمليات النفسية التي يتم بواسطتها تغيير الأيديولوجيات الشخصية لأفراد وجماعات أو حتى شعوب لخدمة أهداف يراد تحقيقها بعد تغيير الهوية والخارطة النفسية للأفراد والجماعات والشعوب. فقط ابقوا معنا للنهاية. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. يعتبر المسيحيون هم أول من اكتشف عملية غسيل الدماغ، حيث استخدمه الكهنة لغسل دماغ من يتبعهم ليكون جاهزا للإصغاء إلى أفكارهم والاقتناع بها. لكن أشهر من استخدمه هم الصينيون الشيوعيون في عام 1950، كما أنه أسلوب استخدمه المصريون القدماء وتم تطويره عبر التاريخ. عندما كان الصينيون يطبقون برنامجا يسمى بالإصلاح الفكري الشيوعي الصيني، اعتقد الصينيون أن الأفراد الذين لم يتعلموا في مجتمع شيوعي لديهم أفكار برجوازية ويجب إعادة تعليمهم قبل أن يأخذوا مكانهم في المجتمع. لقد استخدمت كلمة غسيل مخ لأول مرة بواسطة الصحفي الأمريكي إدوارد هينتر في ترجمته للكلمة الصينية هيسي تاو، المستخدمة للتعبير عن النظرية الصينية إصلاح الفكر أو إعادة التشكيل الأيديولوجي في مجال السوزو هيسين كاي تاو، أي برنامج التثقيف السياسي الذي يقوم أساساً على أن كل الناس الذين لم يثقفوا في المجتمع الشيوعي لابد أن يكون لديهم اتجاهات ومعتقدات برجوازية، ومن ثم يجب إعادة تثقيفهم قبل أن يحتلوا مكانتهم في المجتمع الشيوعي. عملية غسيل المخ وإن كانت قديمة فإن أسسها العلمية لم تتضح إلا في أوائل الثلاثينيات من القرن العشرين، حيث بدأت الخطوة الأولى في تجارب على مخ الحيوانات في معمل العالم الروسي الشهير بافلوف. اقترن اسم البروفيسور إيفان بروفيتش بافلوف أستاذ علم وظائف الأعضاء الروسي بعملية غسيل المخ نتيجة تجاربه المتقدمة على غرائز الحيوانات وسلوكها. وقد ركز بافلوف في أبحاثه عن نظام الإشارات، وهو ما يقصد به الحس الغريزي الموجه الذي يصل مباشرة بين الحواس وبين العقل. وانتهت المرحلة الحاسمة من أبحاثه بتجارب على الحيوان والإنسان، وذلك لإثبات نظريته الفعل الشرطي المنعكس، والتي تعني القيام بسلوك معين نتيجة لمؤثرات خارجية مثل سيل اللعاب عند رؤية الطعام أو عند حدوث أي أثر مقترن بالطعام. كما أنه توصل بافلوف إلى أنه بتغيير بيئة الإنسان يمكن تغيير طبيعته الذاتية، والواقع أن أبحاث بافلوف كانت هي المشاعل التي أنارت الطريق أمام الشيوعيين للتوسع في عملية غسيل المخ. بعد الثورة الروسية أدرك لينين فاعلية هذه الطريقة فاستخدمها للوصول إلى أهدافه. إن مصطلح غسيل الدماغ لا معنى له من الناحية النفسية أو الجسدية، فهناك مصطلحات أخرى مرادفات عمليات أخرى أدق تعبيراً استخدمت لنفس عملية غسل الدماغ، مثل التحكم في الفكر، الإصلاح الفكري، مصطلح الاغتصاب العقلي، مصطلح الإصلاح الأيديولوجي، المذهبة، غرس العقائد، التحويل الفكري، الإقناع الخفي. إلا أن إصلاح غسيل الدماغ هو الأكثر شيوعاً. إن أكثر ما يميز عمليات غسيل الدماغ هو التحويل أو التغيير الإجباري للمعتقدات السياسية وكذلك الفكرية والخلقية. أطوار العقل الثلاثة التي استخدمها بافلوف في غسيل الدماغ. اكتشف بافلوف أن عملية غسيل المخ تتقدم على 3 مراحل. الأولى سماها مرحلة التكافؤ، وفيها يكون رد فعل العقل متساويا لكل من الإثارة الضعيفة والإثارة الشديدة. الثانية هي مرحلة التناقض الظاهر، وفيها يكون رد فعل العقل شديدا لأنواع الإثارة الضعيفة وضعيفا لأنواع الإثارة القوية. الثالثة هي مرحلة ما فوق التناقض الظاهر، وفيها يتقلب سلوك ورد فعل الشخص من إيجابي إلى سلبي أو من سلبي إلى إيجابي. ومع التطور من مرحلة إلى أخرى يتم استكمال عمليات التحول، وتتأكد سيطرة الذي يقوم بغسل مخ الضحية على ضحيته.
استندت عملية غسيل المخ على الحقيقة العلمية التي تقول إن الإنسان عندما يتعرض إلى ظروف قاهرة وصعبة تصبح خلايا مخه شبه مشلولة عن العمل والمقاومة، بل قد تصبح عاجزة عن الاحتفاظ بما اختزنته من عادات، لدرجة أن مقاومتها للأذى والتهديد الواقع عليها قد ينقلب إلى تقلب أشد واستسلام أسرع للإيحاء ولعادات جديدة أخرى وانعكاسات غريبة قد يتصادف حدوثها في تلك اللحظة. إذن فعملية غسل الدماغ هي عملية تحويل الفرد من اتجاهاته وقيمه وأنماطه السلوكية وقناعاته وتبنيه لقيم أخرى جديدة تفرض عليه من قبل جهة ما، سواء كانت فرداً أو جماعة أو مؤسسة أو دولة. ويندرج مصطلح غسل الدماغ تحت مسميات مختلفة تحمل المفهوم نفسه، مثل إعادة التقويم وبناء الأفكار والتحويل والتحرير المذهبي الفكري والإقناع الخفي والتلقين المذهبي وتغيير الاتجاهات. تتم عملية غسل الدماغ وفق آليتين متداخلتين يتم إخضاع الشخص المستهدف بهما، وهما كالآتي: المرحلة الأولى مرحلة الاعتراف، وهو الإعلان والاعتراف بما ارتكبه من أخطاء في الماضي، ويمكن تحقيق هذه المرحلة بإجراءات متعددة كعزل الفرد اجتماعياً، فالضغط الجسدي، التهديد وأعمال العنف، السيطرة الكاملة على كيان الفرد، الضياع والشك، تثبيت الجرم، الاعتذار والإكرام للفرد، ثم مرحلة الاعتراف النهائي. المرحلة الثانية إعادة التعليم والتثقيف. تدور هذه المرحلة حول إعادة بناء فكر الفرد وفق الصورة الجديدة التي يراد له أن يكون عليها، وفي هذه المرحلة يحدث تغيير في مفهوم الذات لدى الشخص، ويتم محو الأفكار غير المطابقة لأفكار القائم بعملية الغسل، ثم تقدم إليه أفكار ومعايير سلوكية وأدوار اجتماعية جديدة. الظروف والعوامل التي تمهد لغسيل المخ: الصدمات النفسية المفاجئة، التهديد المستمر، المواقف الشديدة المرعبة كالمعارك الدامية والكوارث، الإرهاق العصبي المستمر كالسهر المتواصل أو النوم المتقطع، الجوع والعطش الشديدين والحرمان من الطعام، الآلام الجسمية والنفسية الشديدة، بعض الأدوية، ترديد كلمة أو صوت واحد لمدة طويلة يومياً، الكشف عن أمور أو أسرار رهيبة، استخدام المؤثرات الصوتية والضوئية، التغذية بكميات عالية من السكر، استخدام البخور والأدوية والنباتات المخدرة. هذه العوامل تحفز أو تخدر أو ترهق خلايا المخ وتوصلها إلى الحافة الحرجة، بحيث يصعب عليها أن تحتفظ بما تعلمته، وبالتالي يتم غسل المخ وغرس ما يراد فيه. ما لا يعرفه الكثير منا بأنه في حياتنا العامة توجد هنالك أمثلة كثيرة لغسيل المخ، منها ما يتم بطريقة منظمة ومقصودة، ومنها ما يتم بشكل عفوي. فقديما كان الرجل البدائي يدخل حلبة الرقص ويصرخ ويرقص على دقات الطبول، ويصل إلى قمة التهيج العصبي الذي يوصله إلى حافة الغسيل، حيث يصبح أكثر تقبلا واستسلاما لتعاليم رئيس قبيلته أو الكاهن. ما يحدث في غرف التحقيق وقاعات المحاكم لبعض المتهمين، وبالذات إن كانوا من البسطاء أو محدودي الذكاء، يصل إلى مرحلة شديدة من الإجهاد النفسي أثناء التحقيقات والاستجوابات، والتي تؤدي إلى غسل مخه وتقبله للاتهام واعترافه بالجريمة بالرغم من أنه بريء، فيذهب ضحية ذلك الغسيل أبرياء عند الحكم عليهم. ما تمارسه كثير من الجماعات الدينية والجماعات السياسية على من تريد استقطابهم لاعتناق أفكارها والإيمان بأيديولوجياتها الدينية أو السياسية، من خلال خلق صدمة عصبية فكرية للدماغ بأدلة وحجج لا يستطيع مخ الشخص تنفيذها والرد عليها، مما يسبب عجزا وشللا لخلايا المخ. يكون المخ حينها مستعدا لتلقي أي أفكار جديدة واعتناق أيديولوجية تلك الجماعة. كثير من الإعلانات والبرامج التلفزيونية التي تؤثر بطريقة غير مباشرة بما فيها من إغراءات حسية ومعنوية متكررة تحفز وتؤثر على الجهاز العصبي للإنسان وعلى مشاعره، وتنجح في كثير من الأحيان على تحويل ميوله أو تبديلها لمصلحة أصحاب تلك الإعلانات أو البرامج التلفزيونية. فتكرار تقديم إعلان عن نوع معين من الملابس أو السلع يجعل الفرد يترك فكرته عن القديم ليبدأ في شراء ما يعلن عنه بطريقة جذابة. لا يزال غسيل المخ يثير جدلا كبيرا بين علماء النفس والأعصاب بين منظر له ومنكر لوجوده.
فالبعض يعتبره مفسرا لاعتناق البعض لديانة ما ويدرجه في خانة الظواهر الماورائية، فيما تقف الجمعية الأمريكية لعلم النفس موقفا محايدا يرفض الاعتراف بوجوده أو إنكاره. أيضاً ربما يختلط بنا الأمر فنمزج بين عمليات غسيل المخ وبين عمليات التوجيه الديني والتعليمي والاجتماعي. فمثلاً قد يتساءل الكثير من أصحاب الحرف التربوية والاجتماعية عما إذا كانوا يمارسون في صميم عملهم نوعاً من غسيل المخ. المدرس قد يتساءل عن جوهر عمله التربوي، وأطباء العقول يسألون عن حقيقة تدريبهم للمرضى بواسطة العلاج النفسي، ورجال الدين يسألون أيضاً عن طبيعة وسائلهم الإصلاحية. وهنا يتصدى خصوم هذه الأوجه من النشاط لأصحابها، فيزعمون بأن أعمالهم كلها ليست شيئاً آخر غير غسيل المخ. وأخيراً نود الإشارة إلى مصطلح يسمى بالتنميط أو النمطية في وسائل الإعلام المختلفة، التي تمارس بطريقة غير مباشرة نوعاً من غسل المخ لدى المشاهد دون ما معرفة منه بذلك. والتنميط أو النمطية هي المعنى المرادف للتكرار عن شيء ما أو فكرة ما بصورة مستمرة، كغرس فكرة أن الإرهاب مرتبط ارتباطا وثيقا بشخصية المسلم، حتى أصبح لدى الكثير من غير المسلمين صورة سلبية عن كل ما هو مسلم، لمجرد أنه يأتي اسم المسلم أو الإسلام في أي شيء. وهذا مما لا شك فيه أسلوب من أساليب برمجة الأدمغة على فكرة مغلوطة، كتلك الأساليب التي تحدثنا عنها عن غسيل الدماغ. نأمل أن يكون المحتوى قد نال إعجابكم، كما نرجو منكم الدعم للقناة بالاشتراك وتفعيل كل الإشعارات.